اقول لك شنو، وين العراق وين عمان؟ احنا لابسين ابيض. شنو، بطارة لبن؟ اخلونا بملعب البصرة الا نزلوا كتل اللواعب 1-1 والحسين. هاي بدال ما تحيي اللواعيب يا طايح الحظ. بعد طب لهم ابو طبر اليوم كان انتشارهم ما له والي. صنديحه بس انشب. ولك بس خلينا نشوف الهدف. هدف ثالث، يحاول ايمن، ايمن، الثالث، الثالث، الثالث! ولك شنو هذا من حسين؟ ما كل لعبه ما مقول بيها طرقاعه جت هداف عالم وهداف اسيا. ايمن حسين، كل الزين ايمن. اقول لك الهدف مال ايمن والله حلو، بس اقول لك ايمن يونس محمود لمتى ينزلونه؟ صنديحه تمطي، يونس محمود معتزل من اليمتى؟ لك ها صنديحه. اقول لك زوري، انا راح اشاهد لعبه العراق بالبيت، يلا باي. روح بلا رجع ان شاء الله.